السلام عليكم مشاهدينا اليوتيوب. في هذا الفيديو سوف نشاهد كيفية الحصول على بطاقة كارت فيزا من خلال أحد محافظ البيتكوين. هذه البطاقة تصلك إلى باب المنزل وتقدر قيمتها ب5 دولار، أما البطاقة الوهمية تقدر قيمتها ب0.5 دولار. تستطيع أن تحصل على هذه البطاقة من خلال السحب على البيتكوين أو من خلال العمل بمهام داخل الموقع. طريقة سهلة جدا. لنقوم بتعرف على هذا الموقع نذهب إلى هذا الرابط الموجود في الوصف، تجدونها في الديسكريبشن إن شاء الله. هذه هي واجهة الموقع واسم الموقع كوينزي. هذه هي واجهة الموقع كما تلاحظون. انظر، هذه هي واجهة الموقع، يكون على هذا الشكل. بعدها نقوم بالتسجيل، نضغط على سيناب أو سنسكريغ من هنا، ثم نقوم بإدخال الإيميل الخاص بنا، ثم إعادة كتابة الإيميل الخاص بنا، ثم نضغط على هنا لكتابة الباسورد، وهنا نعيد كتابة الباسورد. هنا نختار سؤال الأمان عفوا، ونجيب على سؤال الأمان، ثم نضغط confirm أو agree، ثم I am not robot، ثم submit. الطريقة التسجيل جد سهلة. الآن أدخل إلى حسابي لأوريكم كيفية الحصول على البطاقة البنكية، وهي فيزا كارد. هذه هي حسابي، هذه هي واجهة الحساب. الواجهة جد بسيطة وسهلة التعامل والتفهم معها. هنا الهوم يعني المنزل، كما لاحظنا من قبل. لاحظنا هذه الصفحة، ثم أضغط على اسباس ممبر. هنا الديبوزي، هنا تحول أموالك من المحافظ البيتكوين الخاصة بك. أدنى مبلغ للتحويل هو 1 دولار. انظر أخي، هو 1 دولار. ثم نضغط على كما هكذا، ثم نختار عملة البيتكوين، ثم يقول لك خلال 30 دقيقة سيتم التحويل. بعدها نضغط على إيطاب سويفون، وهذا هو الكود الذي تقوم التحويل من خلالها. نعرف هذه الطريقة من خلال تعاملنا مع البيتكوين. ثم نأتي إلى الدفع. يتم الدفع من خلال هذه المحفظة عبر الباي بال. خلال 24 ساعة يتم الدفع لنا، سحب الأموال خلال 24 ساعة من الباي بال. أردنا السحب على الباي بال، هذا المينيموم هو 30 دولار. أما عبر الفيزا الخاصة بالكوينزي هي 0.2 دولار، والدفع يكون مباشرة. وهنا السحب يكون من خلال الويستر يونيون خلال 48 ساعة، تقريبا يومين. والحد الأدنى للدفع عبر الويستر يونيون هو 125 دولار. أما التحويل البنكي سوف يكون من 3 أيام إلى 5 أيام، ويستغرق الوقت أسبوع، تقريبا أسبوع. الحد الأدنى للتحويل البنكي هو 30 دولار. هذه هي واجهة السحب الأموال، ونكمل الشرح. وهنا الكوينزي كارد. هنا يمكننا أن نقوم هنا من خلال هذه الصفحة يمكننا الحصول على بطاقة كارت فيزا، حيث أن البطاقة الفضية هنا البلاستيكية التي سوف تصلك إلى باب المنزل من خلال 3 إلى 4 أسابيع، من خلال 3 أسابيع أو 4 أسابيع، بمبلغ قيمته 5 دولار. ويوجد كل البلدان كما نلاحظ أخي، يعني كل البلدان متوفرة. لما نقوم بالذهاب هنا نجد كل البلدان متوفرة على هذه البطاقة.
أيضا كما قلت البطاقة الوهمية لتفعيل الباي بال، وهي قدرها 0.5 دولار. هنا نضغط على HD ونطلب هذه البطاقة، ندخل الاسم الخاص بنا واللقب والأدرس والفيل المدينة والكود البوستال الخاص بها والبي. في هذه الخلية لا يوجد الدول العربية، في هذه الخلية لا يوجد الدول العربية، يعني سوف نختار في البطاقة الوهمية لا تملك الدول العربية. انظر أخي، لا تدعم الدول العربية، إذن سوف نقوم بالتعليم هذا الخيار. وهنا نضغط على رقم الهاتف الخاص بنا، وهنا تاريخ الميلاد وتاريخ الازدياد، ثم نضغط على باج دو ديبوت. وهنا يمكنك أيضا ربح بعض الهدايا من هذا الموقع، حيث يقدم لك مهام تقوم بعملها وتربح بعض الهدايا من خلال هذا، تتحصل على هدايا من خلال هذا الموقع. وأيضا البونس، هذه الميزة رائعة في البونس. ماذا يقدم البونس؟ البونس كل ما عليك أخي أن تقوم بنشر رابط الخاص بك على التويتر الخاص بك، يعني لكي يفهم الجميع. سوف أقوم بترجمة الصفحة لكي يفهم الجميع إلى اللغة العربية، وهكذا أكون سهلت الفهم المعلومات. يقول لك هنا يجب أن تكون مسجلا في التويتر عبر التويتر، ويجب أن يكون لديك أكثر من 50 مشترك، ويجب أن يكون لديك أيضا أكثر من 50 تغريدة، يعني تملك حساب مسجل في تويتر، تملك حساب تويتر، وتقوم بنشر الرابط بعمل، انظر أخي كيف ذلك، بعمل نشر رابط على حسابك التويتر. تقول مثلا هذا موقع، مثلا موقع، تكتب موقع رائع لتقديم بطاقة بنكية مقابل 0.5 دولار، بطاقة بنكية وهمية مقابل 0.5 دولار، مقابل 0.5 دولار لتفعيل الباي بال. ثم تضغط على التويت هكذا أخي، ثم تذهب إلى حسابك التويتر، و تذهب إلى حسابك تويتر عفوا، تنتظر تحميل الواجهة. وهنا ماذا تقوم بعمل هذا الشيء. تقوم بعمل كوبي للين دو تويت، بنسخ رابط التويت، ثم تضغط على هذه هنا للتحقق من هذه الخاصية. أنا قمت بها هنا مسبقا. هذه هي هنا في قيد المراجعة. بعد مرور 48 ساعة سوف يقدم الموقع مال قيمته 0.1. أما الخاصية الثانية، يعني في الخاصية الثانية هنا مرة أخرى نضغط على البونus. هذا يقدم 1 دولار. 1 دولار. يقول هذا الموقع، يقول اكتب قم بنشر رابطك في أي موقع يكون فيه أكثر من 10,000 عضو. هذا الموقع أكثر من 10,000 مشاركة، 50 مشاركة في ذلك المنتدى. هذا هو رابط الإحالة الخاص بك الذي تقوم بوضعه في وضع
في المنتدى الذي تكون مسجل فيه أو موقعك وتعمل، ثم عند تقوم بكتابة مقالة أو أي شيء عن سبيل هذا الموقع، تأتي برابط المقالة وتضع على فيريفيتي. أنا لم أكتب ولم أقوم بهذه العملية لأنها مملة جدا، لا أريد أن أتعب. المهم، إذ كنت تريد الحصول على $1 قم بهذا العمل فقط. هذا الموقع سهل التعامل فيه كما قلت. هنا يمكنك تعمل ديكونكتد، وهنا الاتصال بالسيبور ومعلومات أخرى. أخي المشاهد، هنا في الكارت فيزا هنا عند طلبها لا تأتي باسمك، وإنما تأتي باسم الموقع الخاص. أردت الإشارة إلى هذه المعلومة فقط. هذا هو موقع سهل التعامل، حيث أنك تجمع مال من محفظة البيتكوين الخاصة بك في الكزابو أو أينما كنت، أيما كانت المحفظة الخاصة بك، وتقوم بإرسالها هنا لتفعيل الباي بال الخاص بك، يعني 0.5 مبلغ لا 0.5 لا شيء، لا يساوي أي شيء. 0.5 والله 6 ساعات تأتي بهذا المال. 6 ساعات من العمل في البيتكوين تأتي بهذا المال لتفعل الباي بال الخاص بك. أرجو أن أكون قد وفقت في شرح هذا الموقع يلو بنسبة 10%. إذ أعجبك الشرح أخي، قم بعمل جام أو سبسكرايب لقناتي، وشكرا للمشاهدة. أتمنى الله أن يوفقنا للخير في كل شيء.